سلام البنات، واش راكم لاباس؟ ما تنسوش ذكر الله والصلاة على نبينا محمد. البنات، بديت نهار تاعي هزيت الفراشات. المهم حطيت هنا الغداء. انا اول حاجه يعني نبدا بها هي نفطر ونحط الغداء، بعد نولي ندوس الدنيا. درت لهم اليوم الحمص، يعني دائما نطيب على حسب طلبات العائله. بناتي يموتوا على الحمص بزيت الزيتون، حطيت لهم يطيب. شوفوا الرغوه، حتى تروح لها الرغوه ان شاء الله. هنا تسمى نحط لها الملح وزيت الزيتون. هنا البنات البوطاجي كما راكم تشوفوا، هذا هو البوطاجي تاع السكن، يعني تاع سكن وظيفي كما راكم تشوفوا. نظفوا ولا خليو، ندير برودوي، ندير كلش يبقى هكذا. ربي يرزقنا بالسكن، رزقنا كما يقولوا. هنا راني حطيت صابون والجفال ونحكو يعني صراحة دائما نحكو في كل وقت، يعني نحك البلاصة يبان فيه طاشات كما راكم تشوفوا هكذاك، ويعني تشوفوا هاك ما باينش عليه كما يقولوا حالة السكن الوظيفي. ربي يرزقنا ويرزقكم كامل. هنا هادو كل نمسحهم يوميا، تاع الملح تاع القهوة تاع زيت زيتون وزيت نباتي يعني دوما نمسحهم. وخاصة يعني رانا في هذا الوباء اللي راهو انتشر، وسمعت باللي انتشر في الهواء. ربي يلطف بينا. كما قلت لكم، يوميا ننظف هادو، ومنها دائما نستعملوهم نمسو فيهم. عفوا. يعني يوميا الانسان ينظف النظافه، وخاصه درك في الصيف، يعني تقوى الحشرات والبعوضات هادوك. الناموس قتلنا والله. لي برودوي كما يقولوها ولينا نشيلو فيهم منهم من المواد الغذائيه. هنا هادو لي زيتاجير شريتهم، حاطه فيهم امور خفيفه، البريكات، حاطه فيهم الملاحه صغيره، فيهم الثوم، فيهم الخميره تاع الكيميائيه، هذيك كيماويه. هنا راني نحك، نكمل في الحكان، فنزيد نمسح الغطاوات هادو. ونعطيكم شويه الحماس. ما كانش اللي ما تعرفش يعني تخدم الشغل تاع الدار، ولكن نعطيو الحماس لبعضنا في الفيديوهات هادو. يعني الخفيفه، الروتينات البسيطه. مع الايام ان شاء الله نبدا في الروتينات ونوري شويه يعني واش نخدم في النهار. شفتوا يدي كيفاش تحرق من الزيت، شافوا يوجعني. درت له واحد الوصفه ان شاء الله من بعد نشاركها معكم. شافوا كيفاش الفايونس حاطينه مش لاصق في بعضه، يعني مبعدينه، يعني دايما يتمسح وما يبانش. قلت نغلفو ان شاء الله، نشري له الغلاف ونديرو ونشوف الماركه المليحه. زدت هنا الطبله تاع الماكله، مسحتها بشويه تاع صابون وجفال، وعاودت شللت الطرف، عاودت مسحت بالماء نورمال. ملاها نستعملوها للاكل في كل وقت. انا كما يقولوا انا نخدم هكذا في الشقه، حتى سمعت بوحد الجنازه تاع لافامي تاع جارنا. انا ما نروحش حسب كورونا هادي، والزوج تاعي راح، الله يرحمه ويجعله من اهل الجنه. تسمى اب تاع الجار تاعنا يسكن بعيد. هنا كملت المسيح والتنظيف، وراح نعطيكم واحد الوصفه مليحه باش تبعد علينا هذا المرض اللعين اللي راهو فسدنا العقل.
وخلانا يعني دايما متقلقين. الله يرفع علينا هذا الوباء والداء إن شاء الله علينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم بأسره. اسمحوا لي اليوم البلعوم تاعي ما حبش يرتاح وانا ندير فيه واحد الوصفات ملاح. هنا القرنفل كما راكم تشوفوا، شريت ساشية فيها يعني بقدر خلاف تاني. جبت كاس هكذا ونحط الماء. هذه الوصفه مليحه بزاف بزاف، وخاصه كي ديروها في الليل تجيبوا كاس وتحطوا طيب يعني وتبقى ليله كامله، ومع تغطيه تاع الكاس يعني غطيو الكاس مليح باش ما يدخلوش الحشرات. والصباح شربوا انتوما والعائله، يعني انتوما والاولاد تاعكم، وخاصه اللي في كبار في السن. نعجوها والكاس راح نحط الماء ونحط وحيدات تاع الطيب، القرنفل، الطيب، المسمار، يعني كل منطقة كيفاش يسميوه. هذا هو الطيب. حطيته ترنخ يعني واحد 4 سوايع 5 وشربته، ورقدت البارح في الليل والله العظيم صبحت ما علياش. تنحات لي هذيك السعلة، ومليح يحمي من الفيروسات هذو اللي منتشرين. جربوها البنات، ديروها ليكم والاولاد. نتمنى تعجبكم الروتين الخفيف وهذه الوصفات جربوها، ونقول لكم امسيه سعيده. وما تنسونيش بابوني وبالاشتراك وتعليقات وجام جام جام، وصحه غداكم، وبقاو على خير في فيديو جديد ان شاء الله.